الهدف ديالنا هي نغلبوا كاس افريقيا ونتاهلوا Jeux olympiques ان شاء الله. ودابا كنترينيو عليا نترينيو les automatismes باش pendant les matchs نكونوا واجدين ان شاء الله. الهدف ديالنا من هذه المسابقه، الهدف الاول هو تحقيق الصعود les Jeux olympiques اللي كاينين في باريس 2024، ولما لا تحقيق اللقب قدام الجمهور وفي بلادنا. غنديروا كل شيء باش اللقب يبقى هنا في المغرب. بسم الله الرحمن الرحيم. فرحان جدا. الدراري تقريبا كل شيء دخلوا المعسكر، بقاو واحد 5 joueurs ان شاء الله غادي يدخلوا اليوم وغدا، يعني غدا غادي ان شاء الله يكون عندنا جميع اللعابه. وفرحان باللائحه ديال اللعابه لان كاين la qualité وفي نفس الوقت كاين الجودة وكاين حتى ال mentalité زوينه. الدراري عايشين مع بعضياتهم دابا واحد 3 ايام و il y a une bonne ambiance dans le groupe et ça va être très important pour commencer ce tournoi ان شاء الله. بالنسبة دابا درك كاين المشاركة ديالنا في هاد كاس افريقيا اللي منظمة في بلادنا وبالخصوص في الرباط وطنجة، مدينة طنجة. غادي يكون مهم باش نعطيو واحد الصورة إيجابية، لأن هذا هما الشباب، هذا هو المستقبل ديال المنتخب الأول إن شاء الله. ونتمناو يعني أي مباراة نعطيو كل شيء اللي علينا، وهذيك هي البداية. ونزيدوا ان شاء الله الجودة لما تكون عندنا كره، لما ما تكونش عندنا كره نكونوا مضابطين bien disciplinés، وان شاء الله خير.